المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكما برمي درسي خينا تكاهو برنوت خينا يسار مدورة دربي خيستي هجرة غربي حبشة دبنيتشان كسينا كبجما في جالتما نبي كينا صلى الله عليه وسلم دبچاتور هردان تنتان سودان بودا إسلامه حمزاتي اتيان سودان وإسلامه عمر بن خطاب الراهي دبنيتشان. عمر بن خطاب رضي الله عنه درجيسا أكان جماعة ريجتشانا جميل نساء كان ولين وكان يؤذي المسلمين ودو غير اسلام امه نفين درتي ججبين نساء كان ولين امه مسلمه اللي ور اسلام امه سيني كان اللي ازاغوچاتو ريجتشانا يا تو مالي ازاغوچو نساتيف ججبين نساء خوني كيرامو دتو هاتاتو مالي خيسسا غرا لافين اللي قباتو ريجتشانا كان الراهي وان مودته تكاهو ورون هجرة به مودة الراهي يمود بنو دبرتين تكا كربي حبشات هجرة به راف صوديمتو عمر بن خطاب رضي الله عنه ولدت رفته يقوسن الإسلام منه يوم ولدت رفته مال جتين عمر بن خطاب مال يصير أنجله ديما جرتا هي جدين أتيس ديما جرتا ينان إيه والله ديما جرة بها جرة غرا دين كين توفنوت إسن وجه جراچو إندن دين آذانو غوتني نتكيستني نميتني إسي ولين واجراچو إندن دين إسن براهي بغانا إسن الراهي بغانا بيجي سني قديفني بانا هنگ ربين نوفلي تمسي بدين نويت نبازوتي أدانتنا بدين نوماتو هنكام نيتين جيجانا يقوسين كان جتة عمر بن خطاب لالي حالان اترقهم جيجا حاسوفني دوبرتين توني دوبتي حالان اترقهم دوبرتين نجتي يوقم خناه الراهينا مدته أكا بهينسي كي نكون عمر بن الخطاب قمتشي سنيفي بهينسي كي نكون حالان أكي سياتشيسي حالان أكي اترقهم الراهي بريجتي هاتو ملي نبي ربي نقاه فرحمن النسان الراهجراتو دعائي قوچاتوراني مال جداني يا ربي كي دين كنا تمسي جرين لمن كيسا نما جالتون دين كنا تمسي اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين إليك إسانا سنين إنو جرين لمن سكيسا تكو إنو أبا جهل عمرو بن هشام المخزومي لما كان إسا كون أموين لما تا عمر بن خطاب رضي الله عنه تريجانا عمر بن خطاب ربي سبحانه وتعالى جالال إسافده إسا جالته غير إسلام أمتي سيامي هن إسلام هيجي تشار فاستجاب الله دعاءه دعائي نبي محمد صلى الله عليه وسلم قجات رسن إسا أواته عمر بن خطاب رضي الله عنه ربي إسلام أمتي سيامي إسلام أمتي سافله إسا إسلام السيجان فأسلم عمر إسلامه فاعتز به الإسلام إسلامه عمريتين إسلامني في مسلمتوني هنتم ثمانية جار هنتم ثمان نسري أرقتن. وبعد إسلام عمر رضي الله عنه صلى المسلمون بود إسلامه عمريتي أرمدور مسلمتوني بكدوك دويسات صلاة تران بهني إفاني فت بهني مسجد حرامتي صلاة تران أرمدورا وان دنديتي هم هنكمنيف وان مسان جنا دابتنا مسان تمسو هنكمنيف أكسراني جتار إسلامه همزاتين ولدت إداتي جتار رضي الله عنهما إسلامه جرى لماني وقا جهيسو بعثا كيسة ترت إرقمة نبي صلى الله عليه وسلم بودا وقا جهب كيسة ترتيجا وقا جهفا إرقمو نبي محمد كيسة ترتيجا
كنان ربي سبحانه وتعالى جرين لمن كنينين دين كانتم سيجاريرو أمني مسلمة نما إسان جنال أبتو في نما ججبا في نما سقليك أبو في نما إساني دبتو الأبانيتي جرين كنين ربي سبحانه وتعالى إسلام ما إساني في إسان جالتي كر إسلام ما تسنا إساني يامي دين كان اللي جران نصري جارا أرنان تنواهي إسلامه عمر قباب بن نمان كان فكاتا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحمل هم هذه الجاليات بآيات الكتاب البينات بها كم أبصروا سبل النجاة فضجوا بالشهادة ناطقين فضجوا بالشهادة ناطقين